نشوفوا هذاك ديال القولون العصبي. اي يعطيني واحد يعطيني واحد. دابا هذا هو اللي كنتي كتستخدم ياك؟ شوف هو هذا. هذا هو ديال القولون العصبي. هذا اللي عطاتني. دابا هذا استعملتيه على حساب البواسر ياك؟ بالضبط، حتى من ناحية القرب، حتى من ناحية اللي استعملته الحمد لله، لا حتى ديك les gaz مشاو، حتى ديك les gaz مشاو والالم الحريق القبض، داك القبض حتى هو مشى. مشى كلشي الحمد لله. وبالنسبة للانتفاخ ديال البواسير لا ما بقاش الحمد لله. شحال هادي باش كنتي خديتي هنا هادشي هذا؟ فاش نقول لك خديته في شهر 8 2023. 2023 شهر 8. شحال استعملتيه؟ شهر تقريبا. واش نقول لك، حتى انا بغيت صافي بغيت نبدا، بديتو في اكملوا لي بالضبط قبل ما نمشي. اييه بديت لك 15 يوم وبدات لي بعدا. المهم تيسروا 15 يوم بديتي كتحسب. صافي حسيت الحمد لله من تماك امور عاوتاني صافي بدات تندير ديك التلبينه. التلبينه هي التلبينه ديال الشعير. ديال الشعير صافي صافي بديت كلشي ندير هذيك الحمد لله. تيسر الامور والحمد لله. نقول نقلب عليك وكنقول لك انا 7 سنين الالم دابا. دابا 7 سنين انت كنتي كتحس بداكشي. انا كنت ما كاع قبل انا كاع ما كون معايا حتى خاطر ديك ما عندي. سبحان الله العظيم. تكون واقعي ماشي. ايوا الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. داكشي من فضل الله ماشي الانسان غادي يسبب. يدير السبب فعلا. غادي السبب. ايوا الله يجيب لك الشفاء. الحمد لله.